اهلا وسهلا، مرحبا بكم في قناة باب كندا. شكرا جميل اي بلد كيتبع هذه الحلقات ديال باب كندا. كنطلبكم دائما شاركوا القناة ودعموا القناة دائما بالجديد وبالمصادر الموثوقة والاكيدة. غادي نكملوا في الحلقات ديالنا عن المشوار ديال الهجرة الى كندا بطريقة مشروعة وقانونية. شكرا للجميع من اي بلد. اليوم غادي نتكلم لكم على برنامج كنظن ما معروفش بزاف عند الناس. هذا برنامج معمول من طرف الحكومة الكندية الفيدرالية للناس عندهم واحد الاختصاص. هذا اختصاص مهم وعملوا له برنامج خاص بهذه الفئة ديال الناس، معمول حتى لسنة 2023. فيه شروط، خاص تكون فيك هاد الشروط الا كنتي كتمارس هاد المهنة وعندك هاد الشواهد وهاد الخبرة واختبار اللغة. غتشوفوا المعدل ديالو معدل متوسط، يعني 4. هذه راه الحكومة الكندية. ممكن تدخل كمقيم دائم ريزيدون بيرمانون في هذا البرنامج هذا. علاش كتشجع عليه؟ لأنه هو برنامج كيعرف نقص حاد في اليد العاملة في كندا كلها باستثناء كيبيك. الشرط الوحيد أنك ما غاديش تقدم في كيبيك. باش تعرفوا القيمة، كيف كنقول لكم دائما، حاولوا تخرجوا من المقاطعات لي ريجيون رورال، تخرجوا من راه الاغلبيه ديال المهاجرون هاد السنوات السنتين الاخيرتين ولا 3 سنوات تقريبا راه ما كيجيوش كيبيك ولا اونتاريو، قلال جدا جدا بهذا المعنى. شوفوا لي ستاتيستيك كلهم كيمشيو لمقاطعات اخرين: بريتيش كولومبيا، البرتا، مانيتوبا، برانس ادوار، يوكان، تير نور ويست، نونافوت. سيرتو كيركزوا على هاد بحال البرتا، بريتيش كولومبيا، مانيتوبا وبرانس ادوار. علاش؟ مقاطعات سهله بمعنى الكلمه، سهله مقارنه مع كيبيك وونتاريو. ما كطلبش شروط صعبه، وما غاديش نقول تعجيزيه ولكن صعبه. كتسيب لي يعني كتسيب لي كتركز على واحد الفئه ديال الناس اللي فيهم شروط ويقدروا يساهموا في الانتاج وفي الصناعه ديال هذه المناطق. حتى الا شفتوا مهاجرون كيف قلت مؤخرا راه كلهم دخلوا مانيتوبا، البرتا، بريتيش كولومبيا، ما كيجيوش كيبيك اونتاريو، قله قليله جدا لاسباب ما غاديش ندخل فيها. اولا الشروط صعبه مقارنه مع الاخرين، وثانيا حتى سياسه الهجره في كيبيك وفي اونتاريو كتغير. سيرتو كيبيك كيغيروها، هما كيسايروا حساب الفئات وحساب الناس اللي باغين بهذا المعنى. علاش كنشجعكم على المقاطعات الاخرين؟ كتبقى كندا، هذه كندا بجميع الامتيازات والايجابيات ديالها. اي مقاطعه ماشي مشكله، راه كاينين ناس داروهم. الا كنتي فعلا عندك الامكانيات الفكريه والماديه والعمليه راك تنجح في اي مكان. انت الغرض بك كندا، ماشي بالضروره كيبيك، ماشي بالضروره اونتاريو. غادي ندخل الموضوع مباشره. حنا كيف كتشوفوا هنا في لو سيت دائما غوفرنمون دي كندا، يعني وزاره الهجره، مينيستير دي ميغراسيون سيتوينتي ميغراسيون. هذا البروغرام بيلوت سور لاغرو اليمونتير كي بو بريزونتي اون دوموند. هادشي هذا كنظن واش تعرفوه، ما عرفتش واش ديجا سمعتوه ولا ما سمعتوش. هذا راه برنامج باش تعرفوا القيمه اللي عطوه. سموه بروغرام بيلوت، خصو لهاد الفئه اغرو اليمونتير. داروا له برنامج هجره خاص به. غادي نشوفوا الشروط، شكون يقدر يقدم في هذا البرنامج. ردوا البال، راه ماشي عقد عمل، هذا راه كتجي كمقيم دائم ريزيدون بيرمانون لا تقبلتي. غنشوفوا الشروط. كيقول لك خصك تكون عندك اكسبيريونس ادميسيبل، يعني في نفس المهنه في هاد الاغرو اليمونتير. الناس اللي فيها صناعه التغذيه والتركيب راه متشعب وكبير. انا اكيد ان الناس بزاف كتشتغل في هاد الميادين هادي. avoir une offre d'emploi admissible، يكون عندك عقد عمل في هاد الميدان هذا. لي زيكزيجونس لينغويستيك غادي ندخل ليها باش تشوفوها، لان الاكثريه هذا كيبان لي هذا الموضوع بحال كابوس بالنسبه لبزاف المترشحون. ما عرفش علاش. نيفو 4 الله يخليكم راه ماشي نيفو 7 ولا 6 ولا واش عمركم عملتوا شي اختبار؟ خصكم تعملوا اختبار. راه كاينين، انا في الحلقه ديالي
اوتو ايفالياسيون اون لين غراتويت، ماشي تعملها وتشوف راسك قبل ما تمشي دير اختبار تيست لينغويستيك، قبل ما تعملو عملوه مجانا غراتويتمون وشوف الامكانيات ديالك. سي سور خصك تكون كيف كنقول خصك تكون ديجا درستي، يكون عندك واحد المستوى ثقافي تاهيلي يكون عندك. كيطلبوا نيفو 4. نيفو 4 كيبان لي انا بالنسبه حسب المعرفه اي انسان عنده مستوى ثانوي انه درس اما الفرنسي والانجليزيه راه يجيب نيفو 4. شتيش كنشجعكم عملوه. وماش كيبغيك ليكتور يعني بالنسبه للقراءه كتابه والشفوي يعني بالكلام والفهم. نيفو 4 يكون عندك هاد تيست لينغويستيك نيفو 4، هذا هو المهم اللي كيطلبوه. وما يكونش المده دائما ديال لي تيست لينغويستيك، هاد الاختبارات اللغه راهم صالحين لمده سنتين. غادي نرجعوا هادو من الشروط ان يكون عندك نيفو 4، يكون عندك المال بون الفلوس، المده الاقامه ديالك انك كتجي كمقيم دائم ماشي ريزيدون طومبورير مؤقت، يعني كتولي مواطن خصك على الباسبور، ما عندكش حق الباسبور وفي التصويت كيكون عندك جميع الحقوق. اسي دارجون هذه غادي تشوفوها، تشوفوا لي سوي ديالهم. انا كنعرفهم تقريبا خص تكون عندك واحد 12000 دولار اي بلس في الكونت ديالك مقبوله، اما وسط كندا ولا خارج كندا، ولا يكون عندك عقد عمل بروميس ولا اوفر دومبلوا، يعني شي مشغل عمل لك بروميس دومبلوا، ويكون عندك اختبار لغه نيفو 4 المعدل 4، ماشي هذا راه اصغر معدل، ويكون عندك ديباسي ليزيجونس ريلاتيف aux études، يكون عندك دراسات يعني في الميدان، دبلومات شواهد ما يثبت انك راك كتشتغل في الميدان ديال اغرو اليمونتير، التغذيه وما جاورهما، كل شيء في صناعه التغذيه والمسائل هذه. ويكون عندك في الايام الاولى حتى ديك يطلب الناس المقيمون دائمون كيطلبوا لهم هذا السوي هذا باش يكون عندك الفلوس باش تقضي الايام الشهور الاولى، تخلص كراء، تخلص مصاريف الحياه ديالك. ولا كنتي وسط كندا انك متواجد في كندا وبغيت تقدم على هذا البروغرام، هذا البرنامج، خاص يكون لو ستاتيو ديالك يعني الوضع ديالك القانوني يكون قانوني، يعني كونسيرفي ان ستاتيو دي ريزيدون طومبورير، يكون وضعك قانوني، ما تكونش خرقتي القانون، يعني ما تكونش حارك بهذا المعنى. هذا البروغرام غادي تقراوه نتوما من بعد كلشي. لاندستري بروفيسيون ادميسيبل نقدروا ندخلوا ليها تشوفوها سريعا باش ما نطولوش. اون اندستري ادميسيبل او بروفيسيون ادميسيبل غادي تشوفوهم هاهم كلهم. Votre employeur indique le code d'industrie de votre offre d'emploi، غادي تقدموا عليها. فابريكاسيون دو برودوي دو فيوند، هما هادو راه كاين واحد هنا في كيبيك اوميل كيتسمى من اكبر المصانع، يعني كيجيب عمال اجنبيين كيصنعوا في صناعه اللحوم والتغذيه وداكشي. بيبينيير هادشي كله إلفاج دانيمو، إلفاج بار فولاي موطون برودكسيون انيمال، هادو كلهم غادي تشوفوهم. لي بوشي، الناس الجزاره، سيرفيون، فيهم ما يتقال، فيهم هادشي كثير. هادو هما المهن اللي ممكن اللي عندك هاد المهنه هادي تقدم عليهم، تقدم على هاد البرنامج ديال اغرو اليمونتير. فيه بزاف باش ما نطولش، شي نخلي لكم الرابط ديالو لكم نتوما تشوفوه وشوفوا واش المهنه ديالك كاينه. كتبريزونتي دوموند ريزيدونس بيرمانونت، كنتي خارج كندا ولا متواجد في كندا حسب الوضع ديالك. اش كيوقع كيف من بعد نقبلوك، يعني كدير الفحص الطبي وكدير لي زومبرانت ديجيتال، يعني البصمات باش تشوفوا ان ما عندكش مشاكل سوابق عدليه وش حاجه. ومن بعد لا قبلوك كتجي كمقيم دائم. ها هو لو بروغرام بيلوت اوفر اون فوا فيغ لا ريزيدونس بيرمانونت، اقامه دائمه. بور لي ترافايور اكسبيريمونتي، الناس اللي عندهم تجربه في هادشي، نون سيزوني ماشي موسميين، اقامه دائما dans certaines industries et professions. Elle restera en place jusqu'à mai
2023. هذا غيبقى، هذا راه برنامج خاص غيبقى حتى لماي 2023. وكونوا اكيدين لاننا وصلوا العدد اللي بغاو، راه هاد البرامج كتسد اوتوماتيكمون، سي فيني كيحبسوها. ها هو الشروط راني تكلمت عليهم، ودائما كنصحكم نتوما خصكم ترجعوا ليهم باش تشوفوهم. بريزونتي دوموند ريزيدونس بيرمانونت، ها هي كتدخل هنا رومبليسي لا دوموند. هادشي كيتعمل اون لين، ملي كيكونوا فيك الشروط دائما كتعملها اون لين. بريباري بريزونتي فوت دوموند، لو غيد ها هو. هذا لو غيد يعني كلشي هاد البرنامج تقدر تقرا عليه. كنصحكم قراو شنو اش خصك تعمل، اش خصك ما خصك تعمل. هذا ستان غيد تعملوه وكتشوفوا ليست دو كونترول. هادشي كيهم مني كديروا لا دوموند ديالكم وكتابليكيو ديريكتومون على الاقامه الدائمه. انت راك حنا راه في الموقع الكندي غوفرنمون دو كندا، بروغرام بيلوت سور لاغرو اليمونتير بريزونتي دوموند. هذا راه شفت انا باش نقولها لكم، نتوما غادي تشوفوا راه كيقولوا لا وصلوا لذاك العدد اللي بغاو غادي يحبسوا البروغرام، طون انهم باقي ما وصلوش له. البروغرام راه لي توجور اون فيغار، سيري المفعول مفتوح. باش تعرفوا اش كاين، وغادي تشوفوها. نخلي لكم الرابط نتوما شوفوا المسائل ديالكم. كنتمنى لكم التوفيق. هذا برنامج مهم، الناس اللي بغات تجي كمقيمين دائمين وبعقد عمل، هذه طرق من الطرق القانونيه لبرنامج خاص ومحتاجين له باش كيعملوا برنامج خاص بهذه الصناعه التغذيه اغرو اليمونتير وهذه المنتوجات. يعني راه محتاجين له. علاش ما عملوهاش في صناعه سيبا الايروسباسيال ولا صناعه المواد البلاستيكيه، ولا ما عامليناش، عاملين اغرو اليمونتير. يعني محتاجين لهذا النوع، لان كندا معروفه. هذا راه خارج كيبيك، في كندا كلها الا كيبيك ما داخلاش فيه باش نتفاهموا. يعني البرتا وداكشي كاينين دي فيرم مراعي وداكشي كبيره جدا، وعندهم مصانع كبيره. كنتمنى لكم التوفيق، دعموا القناه. شكرا لكم والى اللقاء.